إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه الشقة في الطابق الأول، المساحة ديالها 89 متر. الدخلة ديالها يا بسم الله. مع الدخلة على يدك اليسر راه كاين الصالون. هاد الشقة راه جات قريبة للمسجد والحمام. من بعد كنلقاو الغرفة الأولى، راها بالبلاكار ديالها، بالباركو ديالها عفوا. من بعد كنلقاو الحمام، حمام راه كبير. كوزينة، كوزينة إيكيبي. كاينه هاد الجلسة هادي هنايا تجي فيها صالونجي. الغرفة الثانية الغرفة الثالثة راه بالبلاكار ديالها وبالحمام ديالها. إخوان، هاد الشقة راه باقا في الطابق الأول والطابق الثاني. المساحة ديالها 89 متر، كتكون من 3 الغرف، 2 الحمامات، صالون، كوزينة بالصالونجي ديالها. الثمن ديالها راه 63 مليون، قابلة للتفاوض. وشكرا لكم.